إذا جمهورنا بنبدي مع الأخ حيدر العبادي رئيس وزراء العراق في هذا المشوار، ومع السؤال الأول: متى تتحسن الكهرباء؟ 2100، 2200، سنة 2300، سنة 2400. بس بصراحة يعني الكهرباء وضعها كلش داج، ما أعتقد أنه تتحسن حتى بال 2500، فأختار الاختيار الرابع. أكد كثير من الجواب إن شاء الله. إذا اختيار حيدر العبادي للجواب رقم 4 جواب صح، صاروا 200 ريال. ننتقل إلى السؤال الثاني، وهو: متى يتحسن الأمن في جواب صح، صاروا 400 ريال. من البرنامج أن يتصل برفيق حيدر العبادي إبراهيم الجعفري. السؤال هو: ما هو الحل الوحيد لوضع العراق، العشبة أم حيدر العبادي؟ السؤال هو: ما هو الحل الوحيد لوضع العراق، هل هو العشبة أم القلب؟ عندك الاختيار الثالث والرابع، القنفة العشبة. أنا أفضل أن أمشي مع رأي الجمهور ومع رأي صديقي إبراهيم الجعفري. الجواب هو رقم 3، القنفة. للاسف اخ حيدر العبادي، بتمنى لك الموفقيه من جوات قلبي. الجواب خطا. الجواب الصح هو العشبه هي الحل الوحيد لكل اوضاع العراق. تحية كبيرة للأخ حيدر العبادي، بنتمنى له الموفقية. أيضا تحية كبيرة لرفيقه وحبيب قلبه إياد علاوي. إذا كان بيعرف إياد علاوي بالجواب بالنسبة للسؤال الثالث. والله ما أدري يعني هذول شلون، يعني منين يجيبون هاي الأسئلة والاختيارات، يعني شلون ترتيبها، كل شيء ما أعرف والله ما أدري.